لما تبقى القسوة نوع من الكرامة. مجبور اقسى سامحيني عالقسوة سلف، مجبور هلأ وقف مع جروحي طرف. بعرف عندي ماضي ونقط سودا ما بتنعد، واني عامل اشياء ما سمعت عنا بعد. بعرف عندي ماضي ونقط سودا ما بتنعد، واني عامل اشياء ما سمعت عنا بعد. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. فكري منيح لما تحطي حروف حبنا نقط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. فكري منيح لما تحطي حروف حبنا نقط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. نحن مجموعة تجارب لازم نقرا كل العالم لحتى نجاوب، لازم نتحاسب ونحاسب ونمر بشدة لنعرف من هو الصاحب. نحن مجموعة تجارب لازم نقرا كل العالم لحتى نجاوب، لازم نتحاسب ونحاسب ونمر بشدة لنعرف من هو الصاحب. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. فكري منيح لما تحطي حروف حبنا نقط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. فكري منيح لما تحطي حروف حبنا نقط. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط. لازم استرخي على طريقتي، اقعد بالطبيعة، اتمدد، باخذ شهيق وزفير، بغمض عيني، بقعد بفكر وأحلم بأشياء. هيثم شو بتسوي؟ حللنا. تعال، أنا هاي طريقة بسترخي فيها، بتمدد. يلا تمددوا، خلينا نشوف إذا راح ترتاحوا معي ولا لا. تمدد، غمض عينيك، خد شهيق، زفير. ارتحت؟ ارتحت؟ لا. ما ارتحت؟ طيب قوم، تعال انت، قوم تعال انت تمدد، غمض عينيك، خد شهيق، زفير، طلع على السقف. انت ارتحت؟ كثير؟ طيب قوم. هسا انت ما ارتحت، هاي مش مشكلتك ولا مشكلتي. كل واحد بهذا العالم كلياته، كل واحد له طريقة مخصصة يسترخي فيها. مثلا أنا بقعد بسترخي بالطبيعة برتاح، أنت يمكن يوم تاكل ترتاح، هذا يمكن زيي برتاح، هذاك هذيك يوم يكونوا خلينا نحكي في ناس يوم يكسروا برتاحوا، يعصبوا برتاحوا، يصرخوا برتاحوا، بيلعبوا برتاحوا، برسموا برتاحوا، بخربشوا برتاحوا، بمزعوا برتاحوا، بقطعوا برتاحوا، بطبخوا برتاحوا، بيشربوا برتاحوا، بياكلوا برتاحوا. وفي ناس اذا بقعدوا بيسترخوا زي ما انا برتاح بعصبوا، بس هم بيسترخوا او بيرتاحوا يوم ما يطبخوا. انا اذا بطبخ بعصب مثلا. فهاي هي صفة كل انسان بالعالم، كل انسان عنده طريقة برتاح فيها، طريقة بيعصب فيها. يعني انتو برتاح كثير أنا. طيب انت قوم خلينا نشوف شو بتساوي اشي بخليك ترتاح. ايش اشي بريحك؟ تلعب بالتراب، تمزع، تقتل، تضرب. بس انا ما اظنش انك لا بتقتل ولا بتضرب. خلينا اشوف شو بدك ترتاح. لا في التراب. طب العب بالتراب خلينا اشوف كيف. شو بتساوي بالتراب؟ لسه بشوف، لسه بسوي جبل. قلم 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 قلم. خليكوا انتوا ارتاحوا سوا بالجبال، وانا راح ارتاح واسترخي.